السلام عليكم. موضوع حسام حسن مع المنتخب خد أبعاد تانية جامدة أوي، منها إنه الحاجة الجديدة اللي عملها إن هو عمل بلاغ للنائب العام، قدم بلاغ فيه كابتن رضا عبد العال وأسامة حسن وآدم وطني، بحجة إن هم بينتقدوه وهم مثلا مش عاجبهم اختياراته، بيقولوا له أنت مش عادل والكلام ده. طب أنا بس يعني حاجة شغلاني يعني، هو أنت يا حسام يا حسن فوق النقد؟ يعني انت مثلا مش عاوز حد يذكرك بأي شيء، يا نمجد فيك يا نسكت، ولا ايه؟ الناس ما غلطتش، الناس بتقول اختياراتك فيها مجاملة، وانا واحد من الناس من الجماهير، انسان بسيط جدا، بقول لك انت كل اختياراتك كلها مجاملة، واختياراتك كلها سيئة، وما عملتش ضميرك، وفي لعيبة من الزمالك انت ما خدتهاش كانت تستحق، وفي لعيبة من الاهلي اللي انت بتشجعه ما تستاهلش ان هي تدخل المنتخب. إيه الغريب في كده؟ ايه الغريب ان انا انتقدك واقول لك ان انت اخطأت؟ هو انت انزلت عادي يعني نقول لك انت غلطت، وانت فعلا غلطت، مظبوط. ثم في حاجة برضو تاني يعني، هو انت دلوقتي الناس اي مدرب بيبقى عاوز ينجح وبيحب بلده ما بيجاملش حد. انت ليه بتجامل الاهلي على حساب لعيبة الزمالك؟ ليه بتجامل الاهلي على حساب سمعة مصر؟ ليه بتجامل الاهلي؟ هل انت علشان حاجة شخصية جواك ان انت عايز ترجع تمسك الاهلي تخلي احنا شكلنا وحش؟ ها؟ تهدر حقنا احنا كزملكاويه؟ تسيب لعيبتنا الاحق باللعب في المنتخب واكتر من لعيبه الاهلي؟ الكفايه ان هم واخدين الدوري، بتاخد نادي 9 لعيبه من نادي ما خدوش كاس صفيح. هل ده ينفع؟ يعني لو دخلنا المعلومات دي كلها للذكاء الاصطناعي وسالناه وقلنا له اختار لنا فريق، هيختار على الاقل 12 ولا 13 واحد من الزمالك، مظبوط، وهيختار 2 3 4 من بيراميدز، وهيختار مثلا من انبي مثلا واحد ولا 2، ومن سيراميكا واحد ولا 2. مش هيختار حد من الاهلي خالص. عارف ليه؟ لان ولا لاعب من الاهلي يستحق ان يلبس فانيلة منتخب مصر، لان هم ما عرفوش ياخدوا بطولة، وهم اتصرف عليهم كتير، وفي لعيبة عندها عدت ال1 مليار جنيه وما خدوش حاجة. تاخد 9 لعيبة، 9 لعيبة، ثم انت بتقول مش عاوز حد ينتقدك او حد يقول لك غلط او صح او كده. مع احترامي ليك يعني، هو انت احسن من حسن شحاتة ولا ايه؟ الناس كلها كانت بتنتقد حسن شحاتة، بما فيهم شوبير صاحبك اللي هو معاك في حب الاهلي، بتجتمعوا مع بعض في حب الاهلي، فهو كمان طلع كان عامل مشاكل من مع حسن شحاتة، مش كرها فيه، هي حقدا عليه، لان هو كان غيران من نجاحاته، كان غيران ان هو بينجح، فيعمل ايه؟ لازم يدور على اي حاجة يعمل بيها مشكلة. فانت برضو مستغرب لك ان انت ما تاخدش لعيبة الزمالك. ثم برضو نرجع تاني لموضوع النقد. كابتن معتمد جمال اللي هو افضل منك، الراجل نفسه واخد بطولة الدوري، واحنا كزملكاوية كنا بننتقده وكنا بنقول له ده غلط وده صح وده كده، ما رفعش علينا قضية ليه برغم ان هو افضل منك؟ هو واخد بطولة وبطولة الدوري، وبعدين هو مش تفوق على محليين، ده تفوق على الاهلي اللي جايب مدرب ب6 مليون دولار، وبيراميدز اللي جايب مدرب برضه ب5 مليون دولار، فهو تفوق عليهم مش عليك انت يا حسام، انت مش معاهم اصلا في القصة، انت بعيد اصلا عنهم خالص. ف يعني انت مش افضل من حسن شحاتة ولا معتمد جمال عشان الناس تنتقدك، عادي، خليك فري، خليك لارج كده. ايه يعني واحد طلع قال عليك كلمتين؟ ثم هو رضا عبد العال صغير؟ رضا عبد العال يعني واحد محترم والراجل كويس والناس كلها بتحبه، ازاي تجيلك جرأة انك ترفع تقدم فيه بلاغ للنائب العام، او تقدم مثلا في اسامة حسن، او تقدم في ادم وطني؟ اذا كان ادم وطني ده هو الوكيل بتاع امام عاشور، وامام عاشور هو اللي شتم جماهير الاهلي، وجماهير الاهلي مسامحه امام عاشور، انت زعلان ليه يا حسام؟ يعني انت زعلان ليه من الوكيل بتاعه؟ زعلان ليه؟ فدي حاجة يعني ما تخليكش تزعل.
انا شايف ان الموضوع عادي ما فيهاش اي مشكله ان اي حد يطلع ينتقدك. انا عن نفسي بنتقدك وبقول لك كل اختياراتك غلط يا حسام يا حسن، وكان المفروض عليك وواجب عليك تاخد القوام الاساسي من نجوم الزمالك.